يعتبر ذهب ياماشيتا أعظم الكنوز على الإطلاق، فهو يمثل أكثر من تريليون دولار أمريكي، وفقا للأسطورة التي تقول بأن هذه الثروة المذهلة جمعت من عائدات النهب الياباني في جميع أنحاء آسيا خلال الحرب العالمية الثانية. واحد من هواة البحث عن الكنوز أصبح مهووسا بإيجاد ذهب ياماشيتا، لكنه لم يعلم بأن لديه منافسا قويا، أحد الدكتاتوريين الأكثر وحشية بالقرن العشرين، ماركوس رئيس الفلبين ورجل العصابات. هذه هي القصة غير العادية لروجر روخاس وذهب ياماشيتا. أسطورة ذهب ياماشيتا هي واحدة من أعظم قصص نهب الحرب في التاريخ. بحلول عام 42 و900 وألف نجح الجيش الإمبراطوري الياباني في غزو كل جنوب شرق آسيا، حيث تقدموا ونهبوا بلا رحمة، سرقة على نطاق هائل يقال أنه لا مثيل لها في التاريخ العسكري. العقل المدبر الذي يقود هذه العملية السرية يطلق عليه اسم الزئبق الذهبي، ويقال أنه الأمير تشيتشي بو شقيق الإمبراطور. لم يكن مجرد رجل عسكري، لقد كان باحثا في أوكسفورد، وقد جلب معه قدرا لا يصدق من الإبداع والتفكير ساعداه على القيام بهذه العملية المعقدة. نهب جيوشه كل شيء من البلدان المنهزمة، تركوها بدون أي شيء، تركوها مفلسة. لم ينهبوا فقط البنوك والمؤسسات المالية فحسب، بل أيضا المتاحف والمعابد وصالات العرض الفنية، الكتب النادرة، أي شيء يستحق المال، لدرجة أنهم استهدفوا حتى العالم السفلي بما فيه من العصابات والأسواق السوداء. تم استنزافها تماما. جمعت كنوز من جميع الأشكال والأحجام، لكن مهمة الزئبق الذهبي لم تنتهي بعد، فهم بحاجة إلى إعادتها إلى الوطن اليابان، وبذلك قاموا بإذابة الذهب وحولوه إلى سبائك حتى يسهل نقله، وقاموا بختمه بعلامة صغيرة حتى يصبح ذهبا يابانيا. وقد تم اختيار الفلبين كمركز لنقل الزئبق الذهبي، نظرا لأنها كانت في وسط الإمبراطورية اليابانية. خلال العام الأول من عمليات النقل كانت شبكة النقل في جولدن ليلي تعمل كالساعة، ولكن بعد ذلك انقلبت الحرب. في يونيو عام 1942 اجتمعت القوات اليابانية والأمريكية بالقرب من جزيرة ميدواي في المحيط الهادي. على مدار 4 أيام فقط دمرت القوات الأمريكية 5 سفن يابانية و270 طائرة، قتل 3500 عنصر ياباني، وبذلك فقد اليابانيون السيطرة على البحار. الآن أصبح شحن الذهب مسألة محفوفة بالمخاطر. أصبحوا بحاجة إلى خطة جديدة. لجأوا إلى أفضل جنرالاتهم، تومويوكي ياماشيتا، يتمتع بسجل عسكري حافل، وبذلك قرر بأنه يجب إخفاء الذهب حتى يصبح نقله آمنا، وحدد 175 موقعا مناسبا في جميع أنحاء الفلبين حيث سيحتفظون به حتى ينتصر اليابانيون مرة أخرى. قاموا بوضعه في أجزاء منعزلة جدا في جميع أنحاء الفلبين، مغطاة بتضاريس جبلية كثيفة وسميكة. قاموا بإنجاز خرائط مفصلة لموقع كل كنز، وتم ترميز كل خريطة بعناية، وتم كتابتها بلهجة يابانية قديمة تسمى كانجي، وهي لغة يتراوح عمرها إلى 2000 سنة، ولم تكن هناك مراجع طبوغرافية عليها، فقد استخدموا الحروف القديمة لتمثيل معالم معينة. ومع ذلك هناك وسائل أمنية أخرى، إذ لم يترك الزئبق الذهبي أي شيء للصدفة، إذ كان لديهم نظام واسع من الأفخاخ المتفجرة. ولضمان بقاء جميع مواقع الكنوز سرا، قاموا باستخدام أسرى الحرب لبناء تلك المواقع
إذ يتم قتلهم بعد الانتهاء على الفور. في أكتوبر 44 900 وألف نزل الأمريكان إلى الفلبين، وكان القتال الأكثر دموية في حرب المحيط الهادي. قاتل ياماشيتا بكل شراسة، لكنه كان يعلم بأنه لا يستطيع الاحتفاظ بالفلبين. كل ما كان يستطيع فعله هو إطالة القتال لأطول فترة ممكنة. فياماشيتا يحتاج إلى شراء الوقت، إذ لم ينتهي بعد من دفن الذهب. أبريل 45 900 وألف يخسر اليابانيون الحرب في المحيط الهادي. ياماشيتا أجبر على التراجع إلى الجبال المحيطة بمدينة بياجيو الشمالية. 174 خزانة من الذهب تم الانتهاء منها، ولم يتبقى سوى واحد منها. مع نفاذ الوقت يأمر ياماشيتا كبار المهندسين بإغلاق قبو الكنز النهائي. عرف هؤلاء المهندسون كل شيء، كانوا يعرفون كيف صنعت الخرائط، عرفوا أين تقع، عرفوا كيف كانت مفخخة. ما لم يعرفوا هو أن ياماشيتا لديه خطوة أخيرة لحماية الكنز. تقول القصة أنه بينما كان المهندسون ينفذون أوامره، قام ياماشيتا بختم القبو بنفسه، قام بتفجيره، والمهندسون لا يزالون بداخله، والآن سيكونون حراسه للأبد. بعد 3 أشهر انتهت الحرب العالمية الثانية. الجنرال ياماشيتا اتهم بارتكاب جرائم حرب، فتم إعدامه، وبذلك نقل سر الذهب معه إلى قبره. هنالك شخص واحد فقط لا زال يعرف مكان الذهب، الأمير تشيتشوانغ، لكنه مات سنة 1953 بمرض السل. يبدو أن ذهب ياماشيتا ضاع إلى الأبد، لكن في الفلبين بعد أهوال الحرب تعيش أسطورة ذهب ياماشيتا. هناك الكثير من الشائعات تقول بأن اليابانيين قد دفنوا كنزا في جميع أنحاء الفلبين، يكاد يكون هاجسا وطنيا يدركه الجميع في جميع أنحاء البلاد، ويبحث عنه الجميع. بين أولئك الذين نشأوا مع قصص عن الذهب ولد صانع الأقفال الفلبيني روجيليو روخاس، المعروف باسم روجر، في عام 43 900 وألف، في الوقت الذي تم فيه دفن ذهب ياماشيتا. يعيش روجر صانع الأقفال في مدينة باجيو الشمالية، بالقرب من المكان الذي اتخذ فيه ياماشيتا آخر موقف له. كان روجر رجلا مجتهدا للغاية، اشترى جهازا للكشف عن المعادن، وفي كل لحظة فراغ لديه كان يبحث في أنحاء الغابة ليرى ما يمكن أن يجده، فقد كان مؤمنا بأنه يوما ما سيصادف الكنز الذي كان يحلم به منذ أن كان صبيا. ثم في عام 61 900 وألف، بعد سنوات من البحث عن الذهب، وجد خريطة للكنز. المشكلة هو أن الخريطة معقدة، فهي لا تحتوي على ميزات طبوغرافية. لم يتمكن روجر من فك شفرة الخريطة، لكن على الأقل تؤكد الخريطة لروجر أن الكنز موجود في مكان ما حول باجيو. بعد سنوات التقى روجر بأوزيبيو أوكوبو، كان يعمل مترجما لياماشيتا شخصيا. أخبره بأنه شهد ياماشيتا يأخذ كمية كبيرة من الذهب إلى باجيو قرب نهاية الحرب، ثم كشف له القطعة الحاسمة من المعلومات. كان الذهب في صناديق خشبية مخبأة في نفق ليس بعيد عن مستشفى باجيو العام. الآن يعرف أين يذهب، فقد حدد المنطقة التي يجب أن ينظر إليها. روجر كان فرحا، لكن لا يعرف أن لديه منافس، أقوى رجل في الفلبين، الرئيس فرديناند ماركوس. في عام 65 و900 وألف تم انتخاب ماركوس ديمقراطيا، لكنه سرعان ما أصبح ديكتاتوريا جشعا بشكل مرضي. أحب المال أكثر من أي شيء، وكان هناك شخص واحد فقط يضاهي ماركوس في جشعه،
زوجته إيميلدا محبة التسوق، لكن لم يكن أسلوب حياته الفخم هو السبب الوحيد الذي جعل ماركوس يحتاج إلى المال. فكلما كنت أكثر ثراء كلما زدت قوة. إنها معادلة بسيطة للغاية، ولا شيء يمكن أن يجعل ماركوس أقوى أكثر من العثور على ذهب ياماشيتا. مقارنة بروجر، ماركوس كانت لديه أفضلية للبحث عن الذهب، فلديه جيوش كاملة تحت تصرفه، سفن، جيوش، خبراء في الخرائط. لكن بالرغم من كل هذه الموارد لم يعثر ماركوس على أي شيء. لذا فقد وضع استراتيجية ذكية. كان سياسيا لامعا، لكنه كان أيضا فاسدا ببراعة. ظاهريا بدا أنه شخص عقلاني يلتزم بالقانون، لكنه شخصيا كان لا يرحم. مرر ماركوس قانونا يطالب الباحثين عن الكنوز بالتقدم بطلب للحصول على تصريح يوضح بالتفصيل أين يذهبون للبدء بالحفر، لأنه بهذه الطريقة يصبح جميع الباحثين عن الكنوز المتحمسين عاملين لديه بطريقة غير مباشرة، وهو بذلك ينتظر فقط ليرى ما إذا وجده أي شخص. وهذا تصرف ذكي جدا. في عام 700 و900 وألف تقدم روجر بإخلاص للحصول على أحد تراخيص ماركوس. اعتقد روجر أنه إذا اتبع القواعد التي وضعتها الحكومة فسيكون قادرا على البحث والتنقيب، وسيتم كل ذلك بمباركة من الحكومة. قرر روجر المخاطرة بكل شيء للعثور على ذهب ياماشيتا. استثمر كل مدخراته في توظيف فريق من العمال. ثم بعد أسبوعين من البحث المتواصل اكتشف روجر فتحة كهف. بعد دخوله هو وفريقه ب100 متر منعهم انهيار الصخور التقدم أبعد من ذلك، ولكن بالنسبة لروجر كان ذلك علامة جيدة، فقد كان يعلم أن اليابانيين استخدموا الديناميت لتفجير خزائن الذهب. لذا بدأ روجر وطاقمه المهمة الصعبة لتطهير الطريق. كانت ظروف العمل مروعة، كان الجو حارا، كانت هناك ثعابين وحشرات قاتلة، كان العمل شاقا جدا، لكن روجر كان على استعداد للمخاطرة بحياته للوصول إلى ذهب ياماشيتا، إذ بمجرد أن تصيبك حمى الذهب لا يمكنك إخمادها أبدا. أصبح مهووسا بذلك الذهب. أخيرا بعد 4 أشهر طويلة من الحفر قاموا باختراق الصخور. قضى روجر مدخراته وكل لحظة فراغ في البحث عن الكنز الياباني المنهوب. ثم بعد أشهر من العمل الشاق اكتشف هياكل عظمية مرتدية الخرق، لكنها ليست أي خرق، إنها زي عسكري ياباني. كانت توجد شبكة واسعة من الأنفاق قرب الهياكل العظمية. قضى روجر وفريقه أسابيع في استكشافها، إلا أنهم لم يعثروا على أي شيء. أنفق روجر كل أمواله لبدء الحفر من البداية. لا نقود تعني عدم وجود طاقم. يبدو أن البحث انتهى. قبل أن يقرر روجر الاستسلام قام للمرة الأخيرة بحمل كاشف المعادن وبدأ في البحث. ثم سمع الصوت، أفضل صوت سمعه في حياته. ذهل روجر، عيناه ترى تمثالا ذهبيا لبوذا. تلك كانت اللحظة التي سينظر فيها روجر إلى الوراء ويقول: لقد حققت هدفي. لقد وجد واحدا من كنوز ياماشيتا، ولم يكن تمثال بوذا هو فقط ما وجده روجر، إذ تم تكديس العديد من الصناديق الخشبية المملوءة بالسبائك الذهبية. لقد وجد روجر ثروة تفوق توقعاته الأكثر جموحا. عاد روجر إلى منزله مع تمثال بوذا مخططا للعودة إلى الذهب بالشاحنات والرجال، لكن كلما نظر إلى تمثال بوذا أصبح روجر فضوليا أكثر. لقد كان بوذا مليئا بالألماس. تلك الليلة قام روجر بتوثيقها عبر أخذ صورة مع تمثال بوذا الذهبي. سرعان ما انتشر خبر اكتشاف روجر للمعجزة إلى القصر الرئاسي، وبذلك جن جنون ماركوس لسوء الحظ. بالنسبة لروجر كان تكتيك ماركوس الأساسي هو القوة. في 5 أبريل 71 900 وألف
حضر مجموعة من الرجال إلى منزل روجر وأخذوا تمثاله. قام روجر في صبيحة الغد بإخبار الشرطة، إلا أن ذلك مر بدون جدوى، لأن ماركوس كان متحكما في كل المؤسسات باستثناء الإعلام الذي توجه إليه روجر. كانت فضيحة كبيرة. جميع الصحف كانت مليئة بالمقالات التي تقول بأن ماركوس لص. اضطر ماركوس إلى محاولة إسكات روجر، فقاموا بتعذيبه ودفعه إلى التوقيع بأن ماركوس لا علاقة له بسرقة بودا، كما كشف عن أماكن وجود الآلاف من سبائك الذهب. بعد ذلك قام ماركوس بسجن روجر والاستيلاء على ذهب ياماشيتا. في عام 680 900 وألف أجبرت ثورة شعبية ماركوس وإيميلدا على الفرار من البلاد، وما وجده المتظاهرون بداخل القصر الرئاسي أمر لا يصدق. كنوز من التماثيل وآلاف الأزواج من الأحذية، هذا فقط ما تركوه وراءهم. كان ماركوس أغنى رجل في العالم. من بين الأسئلة التي طرحها الشعب الفلبيني هي من أين أتت الثروة الهائلة لأسرة ماركوس؟ بعد ذلك بسنوات، أثناء محاكمته بتهمة الاحتيال والاختلاس، أعلن دفاعه أن ثروته لم يتم نهبها من الخزانة الفلبينية، ولكنها جاءت في الواقع من العثور على ذهب ياماشيتا. لكن بالنسبة لروجر روحاس كانت حياته في حالة خراب. فقد ماله، فقد احترامه لذاته، فقد زوجته. روجر فقد كل شيء. أثناء تواجد ماركوس في هاواي، رفع روجر دعوة قضائية ضده، إلا أن ماركوس توفي في سبتمبر 908 900 وألف. لكن مع ذلك استمرت القضية. يمكن القول بأن عائلة ماركوس أفلتت من العقاب بالفعل، فماركوس عاش في منفى في هاواي وتوفي لأسباب طبيعية. استغرق الأمر 7 سنوات أخرى قبل أن يحكم لصالح روجر في عام 96 900 وألف بتعويض مقداره 43 مليار دولار. للأسف لم يرى روجر أبدا العدالة تتحقق. عشية يومه في المحكمة مات، وكان فقط يبلغ 49 عاما من عمره. من الصعب ألا نتعاطف مع هذا الرجل. كان إصراره لا حدود له، كان بطلا. قصة روجر المأساوية تطرح السؤال عن مكان وجود باقي خزائن ذهب ياماشيتا 174 تنتظر من يكتشفها. منذ أن جاب كل صائد كنوز الحرب من جميع أنحاء الفلبين بحثا عن ذهب ياماشيتا، لكن لم يعثر أي منهم على أي شيء آخر. الناس ما زالوا على استعداد للمخاطرة بحياتهم بحثا عن هذا الذهب.